السلام عليكم مشاهدي الاعزاء، غبرت عليكم في هذه القناة. هذه عامين ما حطيت حتى شي فيديو. كنتمنىكم تكونوا كاملين كلكم لاباس بخير وعلى خير، ونلقاكم ان شاء الله هذا الفيديو هذا في احسن الحال والاحوال مع قناة احلام ام ياسين. كنتمنى كلشي يكون لاباس عليه، كلشي يكون بخير. الا وصلوا هذا الشورت هذا والنجاح في المسير ديالو، اللي عنده شي وليدات الله يوفقو. هادشي اللي كاين. كنتمنىكم تشاهدوا الفيديو، الله يسهل عليكم ان شاء الله. غادي نبدا نحط لكم هكا فيديوهات قصيرة في هذه القناة، كنتمنىكم تفاعلوا معها. ومع السلامة ان شاء الله حتى الفيديو الجاي نحط لكم هكا شي فيديو يكون زوين وجديد. 4 سنين هذه باش فاتحة القناة عاد كتاب باش تفكرتها نبقى نحط فيها. مع السلامة حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.